صباح الورد والياسمين. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم في اتم الصحة والعافيه. اليوم نهار جديد وفيديو جديد. واخا اختي راني تكاسلت وشي 6 شهور ما عمري حطيت حتى شي فيديو، من بعض الاحيان كيجيني الكسل ما عرفتش علاش. ايوا صافي اليوم قلت الله تنوض وندير فيديو، المهم كيف ما جا، المهم نحط في قناتي وبس. هنا كيف ما كتشوفوا هذه الاجواء الرائعه، دابا عندنا 6:30 ديال الصباح، ما شاء الله واحد البرد زوين وغزال تبارك الله. وهنايا كيف ما كتشوفوا انا كنسكن واحد راهي قدامي واحد الجبل من ورا الديور، هذاك الجبل زوين، شي مرة غادي نشاركو معكم. كاين تما ممشى والناس كيجلسوا يشربوا قهوة والناس كيتمشاو، زوين واحد الجو رائع. ولكن حتى العشية ما تخرجيش بالنهار، نهار تيكون الصهد اختي، حتى العشية يبرد الحال شوية ويولي داك الغربي. ايوا هنا كيف ما كتشوفوا جيت كنطوي هاد المينطه هادي، كنتغطى بها، عزيزه عليا اختي، رطبه بزاف كتعجبني. ايوا عا باش غادي نبدل الفراش كامل ديال الناموسيه والمخيدات وكلشي تبدل. انا مرة في الاسبوع خصني ندير هذا الروتين هذا، هاد الناموسيه تاهي خصني نقلبها مرة في الاسبوع كتقلب. ايوا نمسحوا الغبرة ضروري، ديك الغبرة راه نقولي تقريبا يوميا خصك تمسحي بحال اللي كنحاربوها. ايوا هنا صافي هادشي اللي غادي ندير، كلشي غادي يتحيد ان شاء الله ويتصبن وندير فراش جديد. المهم هادشي اللي حيدته غادي نحيدو من تم باش ما تبقاش عليا الدنيا عامرة ومرونه، ما كنحملش انا الروينه بزاف. هنا هادشي غندي حدا الماكينة ونرجع حتى نحيد هاد الغشيان ديال المخيدات وكلشي، وديك الساعة غندخل كلشي يتصبن، وفي نفس الوقت انايا كندير نقضي في شغالي. هنا صافي جيت حيدت هاد المخيدات حتى همايا، حيدت لهم هاد الغشيان يتصبنوا، حيدت المخيدات الصغيورين حتى هما. هنا باش ما يجيكمش la vidéo طويل بزاف، هنا صافي هنا راه مسحت الريوسه ديال الناموسيه ومسحت الغبرة وفرشتها وقاديتها باش حتى la vidéo ما يجيكمش طويل وما تملوش نتومايا. هنا كيف ما كتشوفوا صافي دابا غنحط هذوك المخيدات الصغيورين ديكور وصافي، وغنحط هذه حتى هي ما بيناتهم، يعني جا هادشي زوين وجا داكشي مطقم وغزال تبارك الله ما شاء الله. ايوا هنا صافي ساليت، غنحيد ديك الزريبيه حتى هي، راه حيدت الاولى وباقي لي غير هذه، حتى هما غادي نديهم يتصبنوا ونحط وحدين جداد. صافي هادشي اللي غندير، عا باش غادي ندوز نمسح الزاج وداكشي غنخليه هو الاخر. هنا كيف ما كتشوفوا ساليت، دزت لهاد الشرجم حتى هوايا غنحلو حتى هو غندوز عليه، واخا انا هادشي راه سايسه وحاكه الشراجم. المهم غادي ندوز عليهم غير واحد التدويزه خفيفة، لان ملي كيتمسحوا كيعطوك حتى ديك الاضاءة للبيت وكيعطيو واحد المنظر زوين، ولا كانوا مسخين ومطبين ما كيبانوش زوينين صراحة. فانا ضروري مرة كندير ليهم بحال هكا المسيحه خفيفة. هنا عيط لي راجلي قال لي واش موجده الفطور، غادي نجي نفطر ونرجع للخدمة. قلت ليه صافي واخا، صافي حيدت يدي من داك الشغالات وجيت تكرت عطيته هو يفطر هو الاول. صافي هنايا وجدت داكشي اللي قسم الله باش فطرنا، خبيز ديال القمح، ايوا زويتينات ديال المغرب، املو، البيض، المهم داكشي اللي كيتحط في الفطور حتى حنا حطيناه وفطرنا به الحمد لله. صافي هنايا عمرت واحد اتاي من نعناع نيت، قلت خليني تنفطر باش نكمل شغالي، انا ما فطرتش ما نقدرش نشقى، هذه بعدا فيا طبيعة. ايوا صافي هنايا بركنا كنفطروا شوية وتحتتنا وبقينا نهضروا صافي باش هو مشى ونتكملت شغالي. هنا صافي كندير هذا المعطر اللي واعر البنات، خطير، ديال العربية للعود، هو راه ريحه سميتها مضاوي، ولكن دايرينها حتى المفارش ديال البيت، ولكن راه كيخلي واحد الريحة، واحد النقاوه، واحد الريحة واعرة في الدار، والله ما كتحيد وما كتحيدش من الفراش. فانا اول مرة غنجربو صراحة، ولكن عجبني وخويت راه القرعة قريبه سخوه وغنبدا في واحدة اخرى، ولكن راه زوين زوين كيخلي واحد الريحة في الدار رائعة بزاف. صافي هنا كيف ما شفتوا انا كملت وفرشت الزرابي، مسحت هنايا هادشي الديكورات الرويح كلشي مسحته. واخا هادشي راه واخا الدار اللي تمسحي تصبحي تمسحي، ولكن اختي راه ضروري من الغبرة، الغبرة اختي ما كنعرفوش حنا منين كتجينا. ايوا صافي هادشي اللي كاين. المهم هنا كملت بيت النعاس، جدولت اختي الكوزينة، غندخل هاد الحوايج حتى هما يتصبنوا، خليتهم هما الاخرين، قلت خليني تنكمل باش ندوز حاجة بحاجة، انا عز عليا داكشي يكون منظم ومتسلسل. صافي هنايا كندخل في الحوايج، غنصبن داك الفراش ديال الناموسيه اللي حيدت هو الاول، وعا باش نخلي الابيض هو الثاني. صافي نحيد بعدا اللوان هما الاولين كيف ما كتشوف. إيوا هنا صافي قلت غادي ندير غير الكبسة هي اللي ساهلة، ولكن راه كتجيني واحد الكبسة رائعة وبنينة، بنينة، بنينة بزاف، وداك الروز كتجي حبة على ختها. هنا كيف ما كتشوفوا وراه هذه هي الكبسة الصحيحة، لأنني كنشوف بزاف د البنات كيديروها، ولكن كيديروا واحد الغلط واحد أنا غادي نوريه لكم هنا. هنا خديت واحد البصيلة اللي شلطتها ودرت معاها واحد شوية زويته بلدية، وخليتها نبقى نشحر فيها حتى غتولي حمرا، يعني غتحمر ليا شوية، وغنزيد معاها اللحم وهذوك واحد شوية ديال الشحمة. صافي وغنبقى نحرك هنايا، غنبقى نحرك مزيان بهاد الطريقة، راه كتجي لذيذة الا تبعتوا هاد الطريقة، كونوا متاكدين انكم غتجيكم كبسة بمعنى الكلمة. هنا خديت البهارات الصحيحة، يعني دوك التوابل اللي كيكونوا ما مطحونينش، منهم ورق سيدنا موسى، منهم داك القزبر، المهم بزاف ديال التوابل. صافي هنا زدت معاهم واحد مطيشه وحده حتى هي شلطتها وزدت عليهم. هنا درت البهارات اللي مطحونه بحال هذيك اللي ما مطحوناش، ولكن هذه مطحونه. صافي هنا وغادي نحرك مزيان كيف ما كتشوفوا، نحرك بهذه الطريقة هذه. صافي ومن بعد غادي نزيد واحد العاشق كبيرة ديال معجون الطماطم. هنا كيف ما كتشوفوا هنا غادي نزيد واحد العاشق صغيرة ديال الكركم، الفلفل الاسود، الزنجبيل، القزبر مطحون حتى هو، الملح على حسب الذوق، شوفوا كل واحد والذوق ديالو في الملحة. صافي هادو هما التوابل اللي غادي نزيد، وغادي نحرك بهذه الطريقة هذه كيف ما كتشوفوا. صافي هنايا غادي نزيد الماء، غندير الماء الكافي اللي غيطيب ليا اللحم، وغيبقى ليا في نفس الوقت داك الماء اللي غيطيب ليا الروز حتى هوايا. هنا صافي كيف ما كتشوفوا كنحرك باش يتحركوا التوابل مع اللحم، وغادي نسد على الكوكوط ونخليه حتى يطيب ليا اللحم، ومن بعد باش غادي نرجع لكم. راه كتجي واحد الكبسه اللي واعرة. هنا كيف ما كشفتوا صافي هنايا راه طاب ليا اللحم. شوفوا الختوريه ديال la sauce، راه كتجي واحد الايدام خطير. شوفوا الختوريه جو واعر. هنا البنات اللي باغلبيه ديال الناس انا كنشوفهم غير كيطيب ليهم اللحم وكيخويو الروز فوق داك البهارات فوق، لا هنا كنحيدوا اللحم هو الاول ملي كيطيب لينا كنحيدوه هو الاول، كنحطوه في شي طبيصيل، ومن بعد هنا من بعد غتشوفوني اشنو غادي ندير. هنا هي فين كتبان انه واش كبسة ولا ماشي كبسة، لان الاغلبية ديال الناس غير كيطيب لهم اللحم وكيخويو الروز فوق اللحم وكيخليوه يطيب. لا هذا غلط. اول حاجة دوك التوابل اللي درنا، لان حتى انا كنت كندير نفس الغلط، كنت انا حتى كيطيب اللحم مع داك التوابل مع كل شيء وكنزيد عليهم الروز، ولكن ما كانتش كتجيني زوينة. ولكن هاد الطريقة خديتها مع واحد الشيف سعودي ما شاء الله عليه، ونيت طبقتها وفعلا ولات كتجيني زوينة. هنا كيف ما كتشوفوا انني صفيت داك البصله وداك الطماطم وكل شيء والتوابل اللي درت صفيتها، غنحيدها وديك ورقة سيدنا موسى، لان داك الشيء هو اللي كيوسخ الروز، ما كيجيش الروز نقي وحبه حبه، وحتى اللي كالو ما كيبقاش ينقي، خصك تبقاي تنقي. هنا كيف ما كتشوفوا انايا راه غسلت الروز مزيان ونقعته في الماء. صافي هنا غادي نخويه، هنا غادي نحرك مزيان بحال هكذايا باش نسجم ليا المرق مع الروز، وغادي نسد واحد 5 دقائق وما غاديش نزيد الماء، لانك الا زدتي الماء غادي يطيب الروز وغادي تعجن، ما غتبقاش كبسة، غيولي غير الروز عادي طيب مع اللحم. انا هنا لا، هنا غير غطيت الروز صافي. كيف ما كتشوفوا من بعد ما طابت هنا راني حطيتها، شوفوا الروز كيبان نقي. زدت عليها هنايا بصيله، بغيت ندير الحامض الساعة ما لقيتوش سالا ليا، وهنا حكيت واحد خيار وزدت معاها دارون مسوس، يعني هنا كيقولوا لي الزبادي. كاين اللي كيدير معها البصله، هذيك البصله اللي يابسة، كاين اللي كيدير معها ديك الصنوبر، وكل واحد والناس اذواق. انا كتعجبني بالبصله وبالحامض بحال هكا كتجي لذيذة، ومع هاد الصوص اللي قلت لكم ديال الخيار وديال الزبادي كتجي بنينه بزاف، والله الا كتجي واعرة، غير جربوها. صافي هنايا كيف ما شفتوا الحمد لله ودرت المعينات كلهم في الماكينة. هنا اختي كنوجد ان شاء الله غادي نمشيو للحرم. حنا الحرم كنمشيو ليه دائما غير في ال week-end، يا الخميس في العشية يا الجمعة. صافي من ورا صلاة العصر ان شاء الله كنصليو العصر في الدار صافي وكنمشيو. ولكن واحد الاجواء يعني كنتمناها لاي واحد فيكم ان شاء الله يا ربي لا يحرمكم. هنا كيف ما كتشوفوا ضروري اختي كندي معايا اتاي ولا كندي معايا، حقاش كنبقى من ورا صلاة العصر حتى لبعد صلاة العشاء باش كنرجع للدار. في يعني ضروري الانسان غادي يجي الجوع، وضروري تما كاينه اي واحد كيجيب معاه شي حاجة ما ياكل. هنا كيف ما كتشوفوا هذه الفصفص، يعني هي الزريعه كنقولوا حنايا. المهم غندير هنايا واحد الانواع ديال les biscuits، هادو واحد المملحات مقرمشين زوينين. صافي المهم غنكمل هذا الشيء ونشاركو معكم ان شاء الله. صافي هنايا كملت هاد العلب كاملين، كل حاجة حطيت فيها شكيل. صافي كيف ما كتشوفوا هنايا راني كنوريكم، وغادي نسد عليها. هذه زوينة وعملية بحال هكا للطلعات، الا كنتي بغيتي تمشي للحديقه، بغيتي تمشي للبحر، اي بلاصة كتعمريها كل حاجة كديري فيها حاجة. وكتصلح حتى الفواكه حتى همايا، مثلا تقطعي الفواكه قطع صغيرة وتحطيهم راه كيجيو زوينين. هي بالحقه ديال الطلعات. هنا كيف ما كتشوفوا عمرت واحد البراد ديال اتاي منعنع زوين. هنا درت القهوة العربية، هزيت الكيسان هنايا ديال الكرتون، وهنا هزيت الكيسان ديال القهوة العربية، الفناجين ديال القهوة العربية. صافي هادشي اللي غادي ندي معايا. المهم الانسان هو يمشي ويبدل الجو. هنا كيف ما تشوفوا هذه هي السليله ديالي ضروري نديها معايا. هزيت معايا les lingettes، ربما نحتاجو نبغيو نمسحو ايدينا ولا شي حاجة. ايوا صافي اختي هنايا كنجهز في راسي، لبست العباية صافي وكندير في النقاب. هنا راني مقاتله معاه، ما كنحملش دوك الجناب ديال الفولار يخرجوا ليا، فخصو يجيني لاصق. ودائما انا مع بغيت نخرج خصني ونبقى حدا المراية ونقعد من هنا ونعاود من هنا. المهم صافي هنا راه قاديته مزيان، يعني ثابت ما غاديش يتحرك. ايوا عفوا. ولبست العباية هذه خفيفة حقاش حنا اختي الجو بدا كيسخن بزاف دابا ما شاء الله. شوفي راه 5:15 والجو باقي سخون. انا راه كنهضر مع الزوج الكريم كيهضر معايا. صافي كيف ما قلت لكم، المهم هاد العباية خفيفة ديال هاد الوقت هي اللي تصلح. وسبحان الله واخا كنلبسوا الكحل ما كنحسوش بداك الصاد، سبحان الله العظيم. ايوا هنايا صافي كيف ما كتشوفوا هنا راه وصلنا للحرم، الحمد لله عليها نعمه يا ربي، كنحمدك عليها وكنشكرك عليها اللي جبتيني لهاد الارض المقدسة. يعني راه كتحبني يا سيدي ربي اللي جبتيني لهاد الارض نعيش فيها، وكنتمناها لاي واحد، اي واحد يعني باغي شي امنية الله يحققها ليه، واللي باغي الحج الله يعطيه الحج، واللي ما عمره مسكين شاف هاد المقام الله يجعل ربي ييسر ليه الامور ويجي ويشوف حتى هو بعويناته، واللي فايت جاي ليه هنا الله يجعل ربي عاوتاني يجيبوا ليه. يعني هاد اش غنقول لكم، هاد المقام والله يا خوتي ما كت اش غنقول لكم، زعما كاينه ما كت اش غنقول لكم، عجز اللسان عن الكلام صراحة. ما كتسخاوش به بهذا المعنى، يعني ما تسخيش تمشي من هنايا، والحمد لله. المهم هنا رحنا جلسنا ومع باقي الحال، يعني غير صلينا العصر وجينا، فقلنا خلينا نشربوا واحد الكويس ديال القهوة العربية وناخذوا بسكوي معاها. ايوا ديك الساعة راجلي مشي يدخل للحرم، انا ما كندخلش. علاش؟ الا كتجيبها معايا بحال هكا الماكلة كيخليوكش تدخل، كيقول لك ممنوع الماكلة تدخلها الا القهوة العربية بوحدها اللي كتدخل. وانا جايبه معايا اتاي، جايبه قفة على قد غيخلوني ندخل؟ راه حدا الباب غيجريو عليا. فكنبقى في الساحة انايا وراجلي كيدخل لداخل. ايوا هادشي اللي كاين. المهم اختي، المهم انا عن نفسي الحمد لله فين كنمشي كنحس بواحد الراحة وكنجيب واحد الطاقة ايجابية لداري. اش غنقول لكم، زعما كاين الله يحرم اي واحد بهذا المعنى اللي غنقول الله يحرمكم يا ربي، ما تحرم حتى شي واحد، وحقق لكل واحد الامنية ديالو. اللي باغي يتزوج الله يسهل عليه، واللي باغي يكمل قرايته ويتوظف الله يسهل عليه، واي واحد باغي شي امنية الله يحققها ليه سيدي ربي الحبيب. ايوا صافي هنايا راه كيأذن الاذان ديال المغرب، غادي نصليو المغرب. وغنقول لكم هنا غادي نخلي لكم نسد معكم la vidéo، وكنتمنى منكم ان هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش من les likes ومن ال partage وتابوناو عندي. واخا تكملوا ليا غير 50 واحد، خليني نعود نفتح معكم على ال live. دابا انا باقا قناتي جديدة، فكملوا لي غير 50 واحد، يعني فضلا وليس امرا منكم. الا بغيتو حبيتوني ودخلت لكم خاطركم فادخلوا عندي تابونا، وكنشكركم بزاف. وهنا مع السلامة نقول لكم.